هو اللي راح ونحكم. يحكم. خلينا نشوف. مرحبا عيني، شنو عندك مكياج؟ كل شيء موجود، بس ورايده الك. الي هذا الوجه مال مكياج، شو تخيله مثلا؟ مشكره؟ والله انت وجهك حتى سمكره ما يصير له. عذرا لقباحه السؤال، بس اريد اعرف انت المكياج رايده للحبيبه لو زوجتك؟ للورطه الثانية، للخيار الثاني، زوجتي. Okay، انا اشوف اول شيء تاخذ لها foundation. foundation، وهذا منو يشوته؟ رونالديشن؟ لا، يشوته لوكا مودريشن. وتاخذ لها contour، هذا يصفي الوجه. عندنا contour اربع بوب، يعني قصدك امسح وجهها بواحد من البوب ويطلع لا. صح؟ لا لا لا، مو contour، contour هذا يصفي الوجه. يصفي الوجه، ما عندك شيء يصفي النية؟ لا، يعني نيتك بها مو صافية، فرو صحن. عذرا لقباحه السؤال، بس انا حتى اعرف ايش انطيك بعد. احكي لي، هي عمرها 20، 30؟ 25. جيب اصرفه. انا اقول له تاخذ لها ايلاينر جوا الحاجب فوق العين، زين عيني. طبعا هذا من الماركات المهمة جدا اللي استخدمتها هاي الفنانة الجميلة اللي لا اعرف شكلها ولا اسمها، لان جاي تكذب على مود تمشي السلعة. واخذ لها ريميل. رمالتها 100 مرة رمالتها، طلقه تفوت من يمها وطلقه تشرد وطلقه الطلقة تخاف من عندها. Okay، اخذ لها extension، هذا مطول للشعر، طبعا هذا انا استخدمه، بس شنو اليوم شعري ما جبت عند امتحانات. ما عندك فرفش كيش لين مطول الخلق؟ لا، ضاق خلقك من عندها، ما سامع المثل يقول اذا ضاق خلقك تذكر يوم عرسك؟ هو شنو طيح حظه وضيق خلقي غير يوم عرسي؟ خويه، اريد لي شيء يصفي وجهها، اريد شيء يحرر المناطق بوجهها حتى من اشوفها على الاقل احس بالامان. مش متزوج عفوه، اقول لك هسه احنا ليش نلف وندور؟ يعني اسف، بس عندك صوره الها حتى اعرف شو اعطيك مكياج؟ بالتاكيد. إيه؟ بالتاكيد، هاي صورتها. شوف ذاك محل مال الانشائيه، يلا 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 يلا. وجدنا هذا الرجل العجوز ينتظر عند باب غرفته، وكانت علامات الانتظار واضحة عليه. وحينما سألناه عن سبب انتظاره هنا قال لنا: في الحقيقة إنني أنتظر هنا منذ 50 عاما، وأذكر أنني بدأت الانتظار حينما قالت لي زوجتي: حبيبي انتظرني 5 دقائق بس أعدل الشال وأرجع، ولليوم ما شفت وجهها. وما زالت التحقيقات جارية في سبب تأخر تلك الزوجة، وهل كان سبب تأخرها هو ضياع دنبوس الشال أو مشكلة أخرى قد تلمح بضياع فرشة المسكارة؟ أو يجيك واحد يقول لك المرأة كائن جميل جدا، أنا ما شايف ليش كائن جميل جدا ويخلي مسكارة وبوطرة وآيلاينر وآي فايبر.